مواقف مجنونة ومضحكة لحيوانات دخلت ملاعب كرة القدم. السلام عليكم متابعي قناة هاي سبورت الأعزاء. السلام عليكم ورحمة الله متابعي قناة هاي سبورت الكرام، ومرحبا بكم في فيديو جديد اليوم. بالطبع كلنا نعلم أن الحيوانات كائنات لا يمكن أن تتحكم بتصرفاتها، وبالطبع هذه الحيوانات كثيرا ما دخلت ملاعب كرة القدم. لذا في هذا الفيديو سنشاهد مواقف مجنونة ومضحكة لحيوانات دخلت ملاعب كرة القدم. لنبدأ. تابعوا هذا الحيوان والذي يشبه السنجاب والذي دخل إلى الملعب، لكن يبدو أن أحد اللاعبين قرر أن يقوم بالإمساك به، فتابعوا كيف أخذ يجري خلفه إلى أن قام بالنهاية بإمساكه، لكن الحيوان قام بعضه من إصبعه. لنتابع كيف أخرجه من الملعب. هنا أفلتت الكرة من حارس المرمى، فتابعوا كيف وصلت إلى هذا اللاعب ليسددها، لكن هذا الكلب الصغير حال دون أن تدخل الكرة إلى الشباك. يمكنكم أن تتابعوا هنا هذا الجرذ والذي دخل إلى الملعب وأخذ يجري بالداخل، يبدو أنه يحاول أن يصبح جرذ كرة قدم. هذا الكلب دخل إلى الملعب وترك كل شيء وذهب ليأخذ الكرة ويلعب بها، إلى أن أتى أحد المتخصصين وقام بإخراجه من الملعب. وقف هذا الكلب في منتصف الملعب كما تشاهدون، إلى أن أتى حارس المرمى وقام باللعب معه قليلا، إلى أن قام الكلب بالخروج لوحده، وهنا يحاولون الإمساك به. دخل هذا الكلب كما تشاهدون فأتى إلى هذا اللاعب والذي أخذ يحتضنه، إلى أن قام بالإمساك به وإخراجه كما تشاهدون بحمله من الملعب. لنتابع هذه الإوزة المضحكة والذي لم يستطيع الإمساك بها، وهي ترفرف بجناحيها حتى لا يمسك بها أحد. في أثناء التدريبات يمكنكم أن تتابعوا هذين الطائرين واللذان يحاولان مضايقة اللاعبين، ويبدو أن اللاعبين يخافون منهم حقا. انظروا إلى هجومهم المباغت على اللاعب. لنتابع معا هذا الكلب أبيض اللون والذي أخذ يجري ويقفز داخل الملعب ويمرح ويلعب، إلى أن وصل إلى عند حارس المرمى الذي أخذ يحاول اللعب معه كما تشاهدون، ولكن هنا تم الإمساك به وإخراجه في النهاية. تابعوا هنا هذا الكلب والذي وجد جوربا، ويبدو أنه مستمتع جدا بالمشي به داخل الملعب، وهنا تم إيقاف اللعبة إلى أن يخرج هذا الكلب. تابعوا كيف أمسكه صاحبه وأخرجه بهذا الشكل. ما رأيكم بهذا القط الذي دخل إلى هنا وأخذ يجري ويلعب داخل المستطيل الأخضر؟ يبدو أن هذا الأرنب وجد مكانا مناسبا ليستقر فيه، بل وجلس وأخذ يأكل بعض العشب اللذيذ. لنتابع كيف حاول هذا اللاعب الإمساك بهذا الطائر حتى يقوم بإخراجه، إلى أن طار وذهب بعيدا. هنا منتخب فرنسا وهو منتخب الديوك
قاموا بجلب هذا الديك إلى داخل الملعب، والذي أخذا يأكل من العشب إلى أن أمسكوا به وأخرجوه. هذا الكلب أخذ يلهو ويلعب بهذه الكرة كما تشاهدون، وذلك أثناء تنفيذ هذه الركلة الحرة الثابتة. فتابعوا كيف خطف الكرة وأخذ يلهو ويلعب بها إلى أن قام بأخذها بفمه وذهب بعيدا ليلعب وحده. لنتابع كيف تم إخراجه من المكان. يبدو هنا أنه تم الإمساك بهذا الكلب الأسود لإخراجه من الملعب. يمكنكم أن تتابعوا هذا الطير وكتاكيته الصغار وكيف أتى ليلهو في الملعب بهذا الشكل. يمكنكم أن تشاهدوا جمال صغاره ولطافتهم. هنا مجموعة من البط الصغير، تابعوا كيف دخلت تأكل من عشب الملعب إلى أن أتى هذا الحكم وحاول طردهم. كان يجب رفع البطاقة الحمراء عليهم. أتى هذا الحارس لهذا الكلب الذي دخل إلى الملعب وأخذ يلهو معه بهذا الشكل. تابعوا كيف استقبل الحارس وأخذ يلهو معه. تابعوا هذا الموقف الطريف والذي دخل به حيوان اللاما إلى الملعب وأخذ يركض بهذا الشكل. تابعوا هذا السنجاب الصغير والذي يستمتع بوقته بالجري داخل المستطيل الأخضر. يبدو أن هذا الخنزير البري الصغير لم يجد مكانا آخر يلعب به إلا هذا المستطيل الأخضر. هنا هذا الكلب قام بخطف حذاء وأخذ يقوم بإلاقه بفمه، وبعد ذلك دخل إلى الملعب ليشارك في المباراة، وبالطبع كان بفمه حذاء ويبدو أنه كان يحاول ركل الكرة به. تابعوا كيف أمسكه هذا اللاعب ليخرجه من الملعب. هنا هذا الكلب أبى أن يقوم بالخروج، فتابعوا كيف أتى له حكم المباراة حتى يقوم بإمساكه ويخرج، لكنه قام بقضاء حاجته داخل المستطيل الأخضر، وبعد ذلك تم الإمساك به من قبل متخصص وتم إخراجه من الملعب. بمشهد نادر الحدوث يدخل هذا الكنجر إلى داخل الملعب، وذلك لكي يلهو مع هؤلاء اللاعبين. يمكنكم أن تتابعوا كيف قاموا بالهروب منه وهو يقفز بهذا الشكل إلى أن وقف حتى يلعب الكرة ووقف كحارس مرمى. عند بداية هذه المباراة دخل هذا القط الأسود والأبيض، فيمكنكم أن تتابعوا لطافته وكيف حاول لاعب إيفرتون أو الحارس أن يقوم بإخراجه. يبدو أن هذا الديك مراوغ رائع. تابعوا كيف يهرب من هؤلاء الأشخاص الذين يحاولون الإمساك به. يبدو أن هذا الماعز أحب المشاركة في هذه المباراة، فتابعوا كيف دخل إلى الملعب ووقف بجانب الشباك إلى أن أتى الحارس وحاول إخراجه بإمساكه من قرونه. دخلت هذه البقرة وهذا الكلب إلى الملعب، فتابعوا كيف تمشي البقرة والكلب ما زال واقفا إلى أن وصلت إلى الشباك. اللاعب الكرة إلى زميله لترتطم بطائر النورس الذي كان داخل الملعب، ليقوم الحارس بطلب إيقاف المباراة حتى يخرج هذا المصاب الصغير من الملعب. عند تنفيذ خماس رودريغيز لركلة الجزاء، تابعوا هذه الحشرة والتي علقت على كتفه الأيمن، وهو الكتف الذي يقبله كما تشاهدون.
تابعوا هذا السنجاب الصغير والذي يلف حول نفسه داخل منطقة الجزاء إلى أن أتوا بصندوق كرتوني لإخراجه من الملعب. يبدو أن هذا الكلب أخذ الكرة وأخذ يراوغ بها، فتابعوا كيف أسقط هذا اللاعب وأخذ منه الكرة. إن أعجبك هذا الفيديو من قناة هاي سبور الإخبارية فلا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة هاي سبور.